تعالي صعدي احكي، وانا اصعد اسمعهم التسجيل المسجله. انت وخواتك اثنين، خلينا نسولف عليك، تمام؟ خلينا نسولف عليك. فانت من وقتها صارت مشكلة انت وفريجي، تمام؟ و انت مشتبه. بس دقيقة. خاف تقصد غير وحده. خاف مو انا، خاف غيري. تعال احكي صوت، تعرف صوتها؟ ايش بيك سيدوف؟ ما الاسف عليك. هي عادي ترى، هو رب العالمين يقول لك لا تظلم لك انسان هو مو يم السالفة. هسه هو عيب على رجولته وعيب عليه هو، لان تعرف شلون هو الزلمة المفروض ما يحكي هيك حكي. تهمني هسه حلف بالقرآن وبالحسين قال هاي انت اللي مسجلي، وجا رب العالمين بس قلت دخلك يا ام البنين، ام البنين بينتها بسرعة، صح لو لا حمودي؟ بداعت اي مو والله صحيح، بنت خالتك ام البنين. لا لأن أنا بنية رب العالمين فوق هو الحاكم مو أنا. ورجاء أنا ما عندي وياك مشكلة وما عندي وياك شي مو زين، فترجاك كفيني شرك وأنا أكفيك شري، الله يخليك، رحمة على أمك إن بطن نقلتك مو الخاطر بس لا تجيبين الخاطر طار بطن أمك. نقلتك. لا تجيبين طار ام العفو. هذا من الحساب. صوفيا. ادخل على متابعينها. اختي هسه شو تقول؟ منين الاخوات الثنين؟ خلنا نجيب لك اختك الثانية. انا قايل لك قمر، هاي قمر. هسه انا اروح افتح مواضيع قديمة. يلا يلا، هاي كاف، هي ما عندها خوات البنية وانا ما اعرفها واتفلى عليها. هاي هذا يسجل فوق ابو سلاج، تابع حسابك العالي. بس قل هذا ابو حذاء، هذا الصعد شو قبل 10 ساكت. لا سديت الموضوع الخاطر سيدو، لان انا اقدر مراسلك وبيني وبينك حسابك الانستا ودازت لي بصمات، اقدر اطلع حتى الحساب مالته هسه الانستا اخليه يدخل يشوف بعينه، فما اريد اكبر الموضوع، هذا هو سدي. يلا هاي سد الموضوع. هاي فانا من دخلت وقلت لك ايلول ما ادري شي وياك، بالعكس ردت اسلم عليك، بس من قلت لي ما اعرفك قلت لك هاي هي. لا لا شوف ايلول وداعت امي تعرفيني حق المعرفة، تمام؟ اجى ابو سلاش، تعال صعد. هذا ما هو مهر؟ انا اعتذرت. هاي وعلى شنو تعتذرين؟ ما يحتاج.